السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وهنا وراحة بال. حبيباتي شوفوا، شريت شوية قنازه، رحت نط الصباح، قالها العبد نط شريتهم، لقيت 8000 الكيلو، والله جبت بالك ب 40000 وخليتها تقطر من قبل وهي مدايره. هاني قاعدة نقص فيها هكا وراح نصمتها كيما نقولوا حنا، كيما ندير المصارن، ومن بعد كي نطيبها شغل نغليها شوية ما نزيد نخليها تقطر، اللي نطيب صوص ولا حاجة، واللي نقلي كيما تحبي تقلي sauce tomate، واللي نخبي في ال congélateur نخبي. هنا شوية تاع الكبده ما شريتش بزاف، 30000 هذا واش كاين، واللي منا المهم هما الحنانه. ونعت لك بعض المشتريات، سامحيني دقيقة، ها استناي هاك تشوفوا الشحمه من قبل وانا ننقي. هاي هنا كيما قاعدين تشوفوا هنايا المطارق تاع الشوا، عندي مش ما عنديش بصح شريت هادو. هادي شوفوا هادي والو تطلع، وقال لي مول الحانوت قال لي هادي شغل بهوا برك هكا زعما de comme quoi، mais هادو ب20000 شريتهم، هادو يتنحاو يتركبوا، ها شريتهم هكا. وشريت هادي الشيتا ها هي، وشريت هادو تاع ال congélation، وشريت هادي السكريه. شوفوا بالك نزيد نبعث يزيدو يشريو لي الولاد وحيده اخرى عجبتني بزاف. واش شريت الشاليمو، شوفوا شريت هادي وهادي ب70000. اختي قلت ديما ها هو، ما على باليش كان نوعية مليحة ولا ها، بصح شكرها لي قال لي هادي تاع السنة، هادي ب45 ومع القرعة سقامتي 70، وتعاين لي نزيد قريعه اخرى، والله العظيم تعاين لي نزيد قريعه اخرى، خاطر ماكش وحده يعني للراس والكرعين ان شاء الله، والله ما على بالي. المهم هادي القضية. وثاني شريت حويجات هكا cosmétiques، ماشي يعني دوك نعتل هنا هادو اللي شريت. شوف شريتي compresses هاكم تشوفوهم الحنانه، هادو لازم يكونوا في الدار راكم على بالكم. كي شريتهم على سبت شغل، كاين اللي يقولوا بوشعيره، كاين اللي يقولوا كي يديروا لكم واحد الحب هكا رقيق ابيض، يا يعيطوا لهم حبوب الميليا ولا هادوك، كي يديروا لك في الجفن ولا بسبب الدهون ولا الانسداد، ديري هذا ال compresse معقم في ما دافي مرتين ثلاثة في النهار مع السيروم. هذا ما يخطينيش من الدار، نغسل به عيني كي تعود خامجه حاشاكم فيها ميكرو. المهم مليح هذا اللي شريتو داك النهار فينيس والبشره الجافه وكل. من بعد كيما والله اليوم الصباح حتى ما داروا لي في عينيا، قريت باللي هذا ما ديروش في contour des yeux في دائرة العينين، ما على باليش يا اخي قلت لكم، قال لي ما عرف يزيد يجي وما عرف، رحت والله لقيتو ها زدت شريت هذا موالم جميع انواع البشرة، وهذه البشرة اصلا جافة يعني طربقني وفلقني وخلاص والحمد لله كا ولا اكثر. فهمتوا ال poche راكم تشوفوا هاي هنا مكتوبة ما يندارش في ال contour des yeux، فهمتي وين هي بعد مكتوبة؟ نعم نشوف القرب مليح، استناوني. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم يحداكم ما يشوف وين مكتوبة، فهمتوا؟ قالوا لي هكا كي حتى قريتها باه. المهم هو مازال ما خلصش، رحت شريت لقيتوها، قال لك ما كانش وما على باليش وها كاين وهاتك. شريت ثاني راكم les serviettes هادي، وشريت هادي ب35. بنتي ما عارفه اختي قالت لك هادو عادو يديروا بها الماساج ويغسلوا بها شعورهم في الشامبو. حنا يا اختي قلت لهم واش هو الهنا هادي اللي عاد تخرج هادي، ان شاء الله تكون مليحة برك. ها هي زي ما 35000 هادي، قالت لك ديروا الشامبو هكا ويديروا الجلدة، يدير لك يعني قريتها ب l'anglais، يدير ينشط هذه البويصالات هذوك، يدير ماساج للدورة الدموية. المهم هاي زي ما والله يا بنتي شحال يخرج الله يبارك. حنا ماذا بينا انا نشتي التقدام نشتي الحوايج هادو. المهم هاي زي ما ها هي كاين على كل نوع شراتيه هذيك، ها يستر ها. هذه هي برك اللي شرينا، هذوك كلش عندي les détergents كلش، بقى لي نظاف برك ما قدرتش مع القضيان نهزو، هاو من بعد نبعت. والفريك تاني قلت بعدت على الحانوت والحال سخون، واليوم جمعه خميس، اختي ما قدرتش. القنازات راني حطيتهم يتصمتوا دوك يطيبوا نطفي، يعني نعطيكم افكار. يعني هنا حبيباتي جمدتهم ولا خليت حتى يجمدوا خلاص باه نعتلكم. هاهم قنازات ديروهم مع روز تحبوا، ديروهم في العيد مع المصار ترحيوهم، ديروهم زين مرقاز مع شوية viande hachée، ديروهم مع المرقاز ثاني يجيو ملاح. عندنا عده افكار. هذا الدجاج اللي قلت لكم خبيته، ها هما كله في خيط وحده، وثاني الصدوره ثاني وحدهم. هذه هي ام الحنانه، الشي اللي كتب الرحمن حطيتهم برك هنا في الثلاجة. هذه هي للعيد، لرم كيما نقولوا حنا، ولا الصوم كيما نقولوا حنا اللي صايم. هذه هي ام الحنانه. قالها العبد شتي تنعتم جامدين باش تديو فكرة. دوك نجبد هذه بربي ان شاء الله ونديرها بالك مع شوية تاع الروز. انا طيبته مع طاب، ها زكيته بشوية برك تاع البطاطا، انتي ديري فيه معاه واش حبيتي. شوفي الله يبارك، والله لا ريحه لا والو، يعني روعه روعه. ها طيبة الزبدة والصلاة على النبي. وهنا حبيباتي راح نجاوب بعض كما نقولوا حنا المشاركات الوفيات. هاي هربت لي القطيطه قالت لي فرشي، انا نقول هاني فرشت لها لهنا، هاي تروح هاي دوق الدهن، مرة هي تطلع وانا نهبط، هي تطلع وانا نهبط. هذه هي التربية تاع القطط، ما كانش تربيه، لازم ديروا لهم تغنات نغنوهم باه يفهموا باللي البلاصة هذه كي interdit ممنوع. كيما دوك شوفوا الفراز هذا، هاو شوفوا شتيو البلاصة ديك فارغة، هاي كيفاش علاه، خاطر كانوا القطط يخمجوا تما، فهمتوني كيفاه قتلوها البلاصة. مالا رحت درت انا ال barrière هذا، شفت الحطبات هادو في l'atelier، ورحت جبتهم. شوفوا ما شاء الله كي بدا يمد، وقلت لكم راني نديرو بربي ان شاء الله، ويعني ربي عاني ودرتو هكا. هادي وحده لي نفس كيما نقولوا ثاني المشتركة ومرودي ثاني قالت لي على كيما نقولوا حنا النباتات وكذا. شوفي الانسان يسمي بسم الله ويغرس، يحط بسم الله كيما نقولوا توكلت على الله، وتحطي يما الحنانه تغرسي. السناو هذه هي علاه، خاطر كي تقولي بسم الله كلش يسهل وكلش يبارك فيه ربي. هذه وحده، يعني كل نبته وكما قلتي حابة ديري في السطح ديري، والله بربي ان شاء الله يولي جنة. شوفي ما تبقايش تشاوري الزوج والاولاد وتشاوري عقلك بزاف، جاتك الفكرة نوضي à l'avance هكا. كنت بقاي ما نديرش هادي ما نديرش هادي، ساعات يحلفولك بلي ما الناس يقولوا كل هادي ويكذبهم ربي وتنوض، والله يبخسهم حق ربي غير تنوض ولا باس. البلاصة هادي هاي تشوفوا في les gants تاعي مطايشين، كي نغلب نولي نطيش برك. من بعد بصح البلاصة هادي كانت gravier وكذا، وربينا القنون في بلاصة عطيت لهم كيما يقولوا هنا 5 étoiles، ومن بعد ما خلينا ما نربيو الاخرين القنون. وكان واحد القفص هنايا ما حبيتش نصورو، ما نشتيش نصوره لكم يعني. المهم بنيناه كتبنا. شوفوا في ليلة، ماشي في ليلة، في نهار، في عشوه نتنظمت هاد الامورات. دوك نقول لك كيف هادو ينوضوا بربي ان شاء الله. دوك نعتلك كان محطوط في البلاصة هذه، سدت ما لقيتش تما، كنت حاطتهم هي في 5 étoiles كما يقولوا، لقيت تما ولا يقول لك كل حاجة عندها ماليها، فهمتي؟ الحيوان عنده ماليه، كل حاجة عندها ماليها. ربيتهم على بالك ماتوا، زادوا ربيتهم، عطيتهم تشوفي زوج بيت زوج وال couloir، 3 بيوت وال couloir، هما واحد 4 ولا 5، ومن بعد يموتوا ويديروا ما فهمتهمش، وحطيتهم كيما نقولوا في la dalle de sol. ومن بعد وليت واه جبتهم هنا داروا لهم الصندوق، قال لك كيف ترى بخير. واش نقول لك، الصندوق هذاك ما جا القفص، نقولوا قفص يعني و bien fini وكذا وكذا. شوفوا عنده قريب عام ولا قريب عامين، والله نسيت، عدت ننسى. المهم عام وحاجه هو محطوط، قالوا لي ياو مليح خليه برك، هما معجزانين وانا ما قعدتلوش. النوض انا توكلت على ربي سبحانه. هادو فضلات تاع القنون عندها عام. المهم مخدوم بهذا ال barrière الشبايك. المهم كان في القاعة هنا هكا ومخدوم les palettes وكذا. شوفوا حكمت فيه عشوه، درتو وليت يعني نقطر بالعرق. باش نقول لكم ربي توكلت عليه، يعني ما دريتش راحي نحكيها لكم. نحيته بالعقل وعندي الكلاليب على كلنا، الكلاب هذاك هاو هنا حطيت هذه هنايا ونظمت فيها الحوايج اللي نسحقهم. هذا هو الحافي. نطق بني قال لي هذا حافي، والله قلت له ما تحركش من بلاصتي، على بالي يكون نتحرك منا من البلاصة هذه ونروح نجيب l'atelier ولا شتا هو يروح يجيبه لي ونلقاه ما شغل. خدمت بالشي اللي عندي، هما كانوا خارجين، خدمته رحت زدت عاودت بدلت قشي وقعدت شربت كاس عصير. انا قليل وين نشرب العصير، يعني هذا اللي شربته مشري، شربته كليت حبيبه كاطو وليت ليه والله ما بات. نظفت كنست منا، والغدوه صباح سيقت داك النهار تاني سيق. على بالك الخماج تاع القانون ما عندي ما نقول لك، حلفت قلت لهم والله ما بقيتو تربيوه، sinon c'est bon ربينا نعاج عجول الدجاج، شوفي كلش عندهم عليه يكذب عليك. ما واحد ما ناضش هكا في امور هذه، مهما يكون يحبها، مهما ما يكون ما يعرف لهاش، يا يضيعهم يا يضيعوه. والحمد لله نحيته والله. اللي يجي يقول لي موحات تقعدي فيه، انا قلت نقعد فيه واحد 3 ايام 4، والحمد لله هاي البلاصة هاي نظفتها خلصتها. المهم حطيت هادو les palettes، قلت en attendant نشوف واش ندير فيهم. المهم نحيت عليا درك جاي على بالك العيد الكبير ان شاء الله بربي سبحانه. نوليو للنباتات. اما الحنانه النباتات عندك هادو، شوفي هنا نعد لك الفرق. شوفي هذا مقابل الشمس من الصباح كلوا شوفوا زيمه يصفر هكذا. شوفوا اللي مش مقابل الشمس، شوفوا زيمه الله يبارك ما شاء الله. ها شوفوا زيمه، وهذا ونوع وهذا ونوع. انا نهضر على الاخضرار. شوفوا الحاجة كيما هذه العنكبوت، النبتة العنكبوتية كيف راني شتلت منها بزاف. تحبي ديريها في الماء في القرع، شتي هاي هذه ها نقصها الماء ها دير بالعروق، هذه الزراعة المائية. تحبي اما الحنانه ديريها هك يتولد لك كيما نقولوا حنايا ولاد صغار هكا، وانتي تحطيها عن بالك ترتاحي. والله كان تكوني مريضه ترتاحي، حطيهم بلاصة هكا تعضل، وهو اللي يفسد يعني في الشتاء. عندك النعناع يضربوا البرد، هذا تاني مش مليح ليه في الشتاء، ندخلهم انا هادو اللي برا ندخلهم. عندك هذا تاني، هذا سنيوني الورقة سنين نعتلك لي مغروس عندي في الارض من هي ها مال فين راني نصور لكم. ما كانش يدوب خلاص، تقولي ما كانش، كي تروح الشتا يولي ينعنع يترشق، فهمتيني؟ هذا تاني تقدري تزرعيه. شوفي اي نبته زرعيها، اي صبار على كل نوعه، شوفي الزرعي وما تخافيش الزرعي. الا كان عندك كيما نقولوا حنا بتاتا حشيهم، ولا كي لا ينوب عليك ربي يعني هادوك ثاني معوله ثاني نشريهم باذن الله تعالى. les pots شوفوا واحد السنار تاع شوية كبار كبار كبير ربي 200 300 الف. شوفي لقيت غير تاع البابور، انا ما عجبنيش، شريت هادوك الكبار اللي يحطوهم في الطرق هكا وكل، نحطهم نستفهم. تحطي فيهم الدبشه، وتحطي فيهم كاين اللي غامقين، تحطي فيهم كيما نقولوا القارص، الشجرة تاع القارص تاع التفاح تاع l'anjas تاع البنان. المهم واش اللي ديري ال pot هذيك لازم تعودي تما نقولوا من تحت حطي له ال gravier وتربه رمليه وتربه كيما نقولوا الطينيه، وحطي له برك الدواء. وكاين ساعات طعمي خاطر في ال pot يحب التطعيم، علاه حنا ساعة نبدلوا له les pots، يشتي التطعيم. وش هو التطعيم؟ حمريه وحطي له les vitamines. تروحي برك عند اللي يبيع الحوايج تاع الفلاحة، قال البذور وكل عطيني الطعام عطيني. مليحة الزراعة والله مليحة. تحبي ديري الا كان عندك سطح كبير ديري الخيار، ديري واش تحبي، كلشي ينوض لك. هذه هي ان شاء الله. لا اله الا الله محمد رسول. الزعرور surtout ننصحك ثاني به. شوفي القارص الزعرور و الداليات ثاني ملاح. عندك وين النباتات العطريه والطبية كيما نقولوا دكليل، هاو الكليل، الزعتر. انا والله ما لقيت باش نغرس يعني هاد الساعة. tisane عندي، هكا هادو الحوايج تاني ملاح، الدبشه، المعدنوس، الكرافس، المهم surtout الامورات هادو اللي تحتاجيهم يزرعي والله العظيم لاباس. هذا اللي في النص تاني يدير يفسد في الشتاء ومن بعد يولي normal. ها عندك هادي نوع الصبارات هادي القرنونه كاع شمار بيرحم، هادو ما يديروش. هذا تاني هادي هذا هو يفسد او كان دابل خلاص. هاو ريشو هادي الثانية كي نحيتها شوفي زيما. اول حاجة لو كان ما نحيهاش شوفي زيما هكا. هادو يدوبوا خلاص ويروح. هذا نوع من الصبار تاني يزرع، هذا تاني كيف كيف يدير النواره. وانتي واش تحبي انا نشجعك وربي يعينك ويعين امه محمد. المهم حبيباتي اي شيء تركوه لي في التعليق انا نحاول نجاوبكم بالشيء اللي نقدر. هوني اني دخلت للدار تما كملت خدمة عندي ومن بعد جيت، هيا جيت كنت نقعد هنا حتى تعشي العشية خلاص وندخل. عبدها ويجبر الغدا يجبر العشاء ويرحمها ربي. سامحوني على التاخير خاطر والله غير واش نقول لكم، يعني سنة طيشت واحد الكمية تاع كيما نقولوا حنا تاع الحوايج ما تقدروش تصوروها يعني. surtout ولا غير طيش واحد الراحة نفسية سوحيت بها على الكيف. جبت من الادوات الكتابات هكا خاطي طريق باه نمدوهم، والاخرين طيشتهم. قش تاني inutile اللي درتو تسمى. المهم صرفنا به على كل حال يعني. وما تنساوش التلبية والتكبير، ايام مباركة وكل عام نتوما بخير نتوما والعائلة. نتمنى يكون الفيديو خفيف ظريف، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.